بابا ما يشتغلش، يعني عندنا الريف ما يشتغلوش، معهم مزارع يحم زرعوا ينصدون القمح يبيعونه، وحين ما قدرناش بلا معاش لا مزارع ولا شيء إلا ما عندنا دابة صغيرة باعوها وصرفوا. المجانين الحمد لله استقبلوا احنا تمام، نزلنا تحت في الطوارئ وجسنا جبنا له حليب، شفنا الحمد لله تحسن. يعني أنا أول كان يتكلم، أما أول كان ما يتكلم شوية، كان يتكلم أحد ولا ما قول شيء ولا توقف ولا تجلس، يعني كان حالته المادية تعبانة شوية. وأبوها طبعا تعبان معه المواشي بس، ما شاني لا أمل ولا ما حاجة، يعني حال المادية تعبانة شوية، وهم أصحاب الريف يعني عايشين في الريف، يعني كده ظروفها ما تسمحش إني يسمي في علاجاتها.